السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. اعلن جمال بالماضي عن قائمة 26 لاعب للمنتخب الوطني الجزائري. خوتي، كاين القائمه، كاين المؤيد وكاين المعارض. على حساب كاين انا ليا، كاين deux joueurs اللي ما قنعونيش في القائمه، و les joueurs الاخرين pratiquement كانوا يلعبوا في الاندية تاعهم. وهذه هي القائمه، لازم تستعين les joueurs اللي يكونوا prêts، اللي يكونوا واجدين مع l'équipe تاعهم ويلعبوا مع les équipes تاعهم. القائمة تكون من حارس ماندريا، زغبه، بن بوت اللي راهو يتالق مع اتحاد العاصمه، وان شاء الله يوفقوا ربي باش يتوج بكاس افريقيا الكاف. في الدفاع خاوتي عندنا جيتون، ليريس، ماندي، بلعيد، توغاي، بن سبعيني، لوصيف ثاني راهو يتالق مع الاتحاد العاصمه، وحجام وطوبه. في وسط الميدان عندك كل من بوداوي، بن طالب، الكحل اللي حنشوفوها اول مره، زروقي، عوار ثاني اول مره، عبدلي. في الهجوم خاوتي عندنا toujours رياض محرز، بوعناني، بن رحمه، شعيبي، عموره، سليماني، بونجاح، والاخيرا محيوس. خاوتي، انا les deux joueurs اللي ما عجبونيش في القائمه، الحاجة الاولى اللي ما عجبنيش toujours، هذا انسان راهو حاضر، راهو chouchou تاع بالماضي. احنا ما كنا دوك انسان هدايا ما راهوش يدوني للمنتخب الوطني الجزائري، والاستدعاء تاعو راهي متتاليه، زعما jamais شفنا ما عيطلوش خطره. ولا هو لاعب خط الوسط زروقي. خاوتي، قسما بالله العلي العظيم شحال من occasion عطيناها له، وملي جا هو milieu terrain تاعنا ما ça va pas، ماهوش مليح. est-ce que tactique de jeu تاع جمال بالماضي ما ساعداتوش؟ mais كي تحس تشوفوا مع les matchs، les grands matchs، مع كوت ديفوار ولا مع بوركينا فاسو ولا مع كاميرون، ما اكزيستيش، ضعيف ضعيف بزاف في القارة السمراء، ضعيف ضعيف بزاف. تلقاه يلعب في les matchs سهلين ويكون l'adversaire هو يديفوندي وحنا نهاجمو، يلقى روحو يلعب زعما في ال vide، يلعب في ال vide. l'essentiel ما استفدناش كاع به زروقي. هذا تقعد نقطة تعجب، tout le temps يستدعيه جمال بالماضي، chouchou تاع بالماضي هذا ياك، parce que كاين des joueurs ما خير منه. كاين فؤاد قادري، علاش ما عيطلوش كان وسط الميدان خير منه بالبزاف. كاين لاعبين. عندك تاني اللاعب الثاني، انا ليا نهضر على ليا روحي، محيوس. محيوس عنده les qualités، محيوس عقلية joueur تاع بلايلي، les qualités عنده، بصح هنا في راسو ماش professionnalisme. مع اليوسما ال dernier match تلقاه صح ماركا، سجل البيت الاول، عنده les qualités، يقدر يجيب لك ال plus، mais باش يديفوندي ولا باش يدير pressing منا ما عندوش هادي، ما عندوش. joueur تاع ما je m'en fous، يلعب باش يفرح روحو، ماشي باش يفرح الشعب، ولا عنده باش يفرح روحو. محيوس pour l'instant ماهوش تاع المنتخب الوطني الجزائري pour l'instant، انا نهضر على pour l'instant. capable لو كان تسقم عقليته ويدوني مليح في ال terrain، parce que راهو يدوني joueur ماهوش 100% في اللياقة تاعو، ماكش تشوف فيه 100%. انا ليا، بالنسبة ليا انايا، في الاخرى على البعناني ما شاء الله، محرز، بالرحمه. Alors là الى ما عيطش بالرحمة هذه الخطرة نروحو نرقدو. كاين لاعبين تاني، ابراهيمي عاش ما عيطلوش؟ صح داك تقول لي باللي ما عندناش les avant-centres، عندنا les avant-centres. كاين واحد l'avant-centre بن عياد تاع الترجي التونسي، ملي ماركا مسكين مع ايران ودار les matchs شابين في رجليه مع l'équipe nationale، لقينا حنا قلنا لقينا خليفة تاع بونجاح، من تماك ما زادش كاع بان. بن عياد تاع الترجي التونسي واش خاصو؟ avant-centre خلاصو لك parce que انت درت كاع كل مركز درت لاعبين. وعندك ثاني ظهير ايمن، والله يا خاوتي والله l'occasion تاع تبليسه عطال. عندنا l'occasion ثاني لاعب تاع اتحاد العاصمة سعد رضواني، قسما بالله غير مليح، والله العلي العظيم غير شفتو مع المنتخب المحليين كان دخلوا troisième match، دونا مليح الماتش هذاك، يطلع يعرف يديفوندي، يعرف ياتاكي، يعرف يامورتي البالون، عنده تفكير تاع واحد professionnalisme. surtout ال dernier match مع اليوسما، انا اللي بالنسبة لي هو رجل اللقاء، اعطي له l'occasion. كيما لوصيف ثاني دونا مليح في نصف النهائي، اعطي له بالسعد رضواني، اعطي له l'occasion. ما عندناش arrière droit. ڨيتون، ليريس. وفي poste تاع arrière gauche، parce que كاع يلعبوا arrière gauche، عندك بن سبعيني، عندك لوسيف، عندك حجام، وعندك طوبا. هادو في اربعة يقدروا يلعبوا arrière gauche. وفي l'axe ناقصين، عندنا غير توغاي وبلعيد. على بالي بلي بالسبعيني وطوبا تقول لي بلي نلعبهم في l'axe، mais ال poste تاعهم اللي يكونوا à l'aise كيما طوبا، انا نعطيك ال poste تاعو arrière gauche. في l'axe ما نستفادوش كاع به في l'axe. طوبا à chaque fois يلعب في l'axe يدير les erreurs، mais كي تلعبوا arrière gauche يدوني طوبا. طوبا يعرف يديفوندي ويعرف يهاجم. عندنا لاعبين ما شاء الله. mais خوتي، هذه هي القائمه. دوك هذا تولي ليه الجمال بالماضي. ان شاء الله المقابلتين تاع اوغندا ومباراة الودية تاع تونس ان شاء الله يكون جديد. احنا ماذا بينا نكونوا فريق قوي ولاعبين professionnels، لاعبين يكونوا يشمخوا ال terrain، يشمخوا تريكو ويجروا في ال terrain، ما يقعدوش يمشونا، لخاطرش هذه احنا نلعبوا على الاعلام، ماش نلعبوا على الشهره. كي تلعبوا في les clubs تاعكم حاجة وفي المنتخب حاجه. ان شاء الله تكونوا قدها. ان شاء الله كل توفيق للمنتخب الوطني الجزائري. تهلاو في روحتكم. 1 2 3، viva l'Algérie. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.